سلام كما يتصنحوا كبرات تعذبتي نلوم زتدلو وانا وزعبات حزنا لكم قريبنا لنا نمكتالكم من دعدمنا فلما عندنا تفتاتهم أمريكا حموشت شح إثيوبيان كابتا هاجر كوصو مئزازان إمارات نزواق أيح بحري تربوشو لاخت بالجبوتي مخصاصان أب إيرترا أمن حيلي زبهال بوتا مهمام مريت كم زقات أمن أبو أمبر للاو بايتو سودان جنرال عبد الفتاح البرهان أب سعود عرب ناي سراح عدوتي في السمار لزولو يوم ناب زرزراتهم مسن نسقر ممحدار دونالد ترامب لعل 5,000 أبتا هاجر كنبرو تصنحو إثيوبيان نو سوكف $11 متاشي توهيوام كابتا هاجر بخبرتهم كوصو نزعدل مس زي تتعاملو جن كاكاو زلو تهادينهم بزي زخونة دقه كسوغوغو مخانهم أفليتو زاقيت زوم قدما يزور كسوغوغو توسينو لهم زلو لعل 5,000 إثيوبيان تناقيروهم كم زلو إميغراشن تهاجر بوغعي أوزوصو مقلس يفليتو أبي حمد بمنقدي منيستر وصاي قدايا تقبلو إثيوبيان أمريكان نسو سدت تسوغم تخمت تدقف مقلاس يفلت أبي حمد نعرمي سلطانو بسقاي هزبو خونه بزغونه خطالة عد ندحر كم زي بلون زهياو أبناتيو إمارات نزواق أيح بحري تربشو لاخت بالجبوتي خسيسان بريزيدنت جيبوتي عمر قالي حبرات إمارات عرب نزواق أيح بحري تبسوس كم زلان أزوزوا زي مرقا نمفسان تسرح زلا هاجر مخانا بمقلاس كسيسو إت بريزيدنت أم مقلس إمارات عرب أب أفريقيا تقورو زلنا يلعل 110 مليون دولار لمعتا وفري بسون قطبا وفري أب أفريقيا بفلايك أب هاجرات كارنا أفريقيا نزواق أيح بحري وتحدرا ومسفح نمتقبار زات أقل حدقنيا أكايدا مخانو تتقاسا إت بريزيدنت إمارات كالتا قوارا تاخد قطب كم زقبا يزت أنكا أب كروان أب كم ودباتن تليكومينيكيشن زامسال وسنتي مسارة المعاز زكاير زلو قطبا وشركنات كينيو قطبا ونسلوان لعلاونات هاجرات أفريقيا أب حتى ملكت زوت وتحدرا وعلامات أون اللو وخبل زخصصت بريزيدنت نصر علامة إمارات بقطبا ومخنياتا وتحدرا ومربرات أفريقيا مسفح مغانو يزرد بريزيدنت جيبوتي عمر قالي أسعبو حبرات إمارات عرب كرم حجي أو ودبات جيبوتي وتحدرا ومعسكرنا مهنات حتى أغربا من باران جيبوتي حتى 5 أقص زتقاس خوينو إمارات أبز حجي ساعات أغلبو ناي قربا بالتحقرات أغنيعو مهلاو بمتقاس نصر علامة أقن وتحدرا ومربب نمسفح مغانو يقلز ناب كتسال زعبنا نسقر امن حيلي مهمام مريت كم زقات أمام منشتات قليصهم أب عدي شلمون الزوبا امن حيلي نتاعي تباهيلو أبز فلت كوابي أب أستا 3 هكتار أبز قمت مريت مهمام مريت كم زقات أمام تحبيرو اتزهمام مريت زتفات أرخفتات 17 متر قومتن 2.4 متر صفحة كم زباصحة كاب غزي ناب غزي يوسخ كم زلن كاب تبوتا زترخب حبريتا ينصر بدرجة زواج تتأرنفت ناي مصنعات غجل لناب تبوتا بمخاد زدل دحساسان نايتي سندات مسرحن كم زكايدات بتوسخ حتى تحساس بحدار زوبا دوز تمرحو قيلاتات سنة مدرن سنات انتن او تخبابي بمبصح زدل حبريتا خمز رخبون تفريتو كصال زعبنا 15 تحساس ناب رأس ختم رياض زعته مرحي سودان جنرال عبد الفتاح البرهان مس وراس زود نقسنا سعود عرب دعل محمد بن سلمان زركب وسب سلطان تراخيبو أب كنات حد سودان ذات كورة للزب منيستر مكلخال سعودي لوخ خالد بن سلمان بن عبد العزيزن منيستر قديات وصائي لوخ فيصل بن فرحان بن عبد اللهن أبال بيت مغري منيسترات أمهار تا دكتور موساد بن محمد العيبان منيستر فاينانس محمد بن عبد الله الجيدن كم أول أمباسادر سعودي أب سودان علي حسن جعفرن ترخيبهم نيرم سعود عرب أمناي سودان يكون كالو الزبايان قديات أقداسي قد خطصاوت بريزيدنت صعويت كم زقربا يفلت بريزيدنت سياس إيرترا أو حدنتن لعلاودنتن سودان زلوا صنع متكل بمقلاب نخارتم تقورو دقف كم زقصل دقيمو بمرققات سودان نابري أمان سابت تبتصح أقوني سودان دو كم الزبلن رقعات سودان كم قدما خونت رقعات نايزي زوبا يخبل تزاربيو من باري يذكر بدرجة وراس زودو قدما مينيستر نتا نقس النزم الرح زلو اللؤول محمد بن سلمان أبز حلفة ورهي حدارنا واشنطن بمبصح نخونتات سودان كأمريكيتو مس بريزيدنت دونالد ترامب كم زاتو الناس سعيو أكونات سودان كنسرح نجمرين خبل نتداغ ما يكونات دو نمبال سعرتات كم زكاير ترامب أميتو من بارون يذكر